بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ذكرنا فيما سبق أن انتفاخ القولون العصبي المعترض بالغازات بسبب زيادة إنتاج تكاثر البكتيريا التي تنتج غاز الميثان وثاني أكسيد الكربون سيؤدي إلى الضغط على المعدة من الأسفل نحو الأعلى. تشريحيا من ينظر إلى صور التشريح يجد أن المعدة بشكلها المعروف سبحان الله تكون موجودة فوق القولون مباشرة، ومن ثم انتفاخ القولون سيبدأ بالضغط على المعدة من الأسفل إلى الأعلى. هذا يؤدي إلى أن مفرزات المعدة والمكونات داخل المعدة ممكن تصعد، خصوصا مع وجود ضعف العضلة التي تفرز بين المعدة والمريء بسموها عضلة الفؤاد، فهذا يسبب ارتجاع. هذا الارتجاع عادة أو الحموضة الشديدة تدخل في القصبات فتسبب سعال، وعند بعض الناس تدخل في البلعوم الأنفي من الخلف، فهو يصحى شبه مختنق، هناك سيلان في الأنف وضيقة وسعال شديد مع ضيقة في النفس شديدة بسبب هذا الارتجاع.